السلام، كنتمنى انكم تكونوا كاملين بخير في احسن الاحوال. جيتكم فيديو جديد على القناه. هاد la vidéo غادي تكون spéciale، واحد la vidéo اللي بغيت نوريكم المشتريات ديالي اللي خديت، و بغيت نهضر معكم في واحد ال sujet اللي بزاف ديال كنغبر. علاش كنزل فيديوهات وموراها اختي كنغبر؟ المهم بنات، ما تنساونيش انكم ديروا like like like، وما تنساوش انكم تبارطاجيو القناة باش يطلع التفاعل و يطلعوا les vidéos الناس اخرين. صافي اختي، هذا ما كان. هنا البنات، بغيت نبارطاجي معكم واحد المشتريات اللي شريتهم. الصراحة مشتريات اللي كانوا ضروري خاصين لي في هذا الصيف هذا، لانه انا واحد الوقيته هزيت كاع حوايجي ديال الصيف ورميتهم. صافي، داكشي علاش خصني دابا من هنا قدام انني غادي نبقى ناخذ حويجات وداكشي. المهم واحد اختي يبدل النفسية ويبدل الجو ويبدل فاش كتبدلي الحوايج وكديري شوية ديال ال shopping، راه ضروري كتبدل لك النفسية تماما تماما. وصافي اختي، هذا ما كان. ما تنساونيش البنات باللايكات اللايكات باش يطلعوا الفيديوهات للناس اخرين. بالنسبة للبنات اللي كيسولوني انا علاش كنغبر من اليوتيوب وعلاش كنغبر، اختي انا كنغبر لظروف ما وصافي، ومنهم الظرف ديال ان القناة ما عرفتش طاح فيها التفاعل واحد الدرجة اللي ما تصوروش، زائد ان انا عندي داك المشكل ديال الساعات ديال اليوتيوب. بالنسبة للسوايع ديال اليوتيوب وداكشي راكم عارفين هما تيكونوا شوية قاصحين وشوية صعاب. خص ضروري يعني الواحد يتفرج في الفيديو من الاول حتى الاخر باش la vidéo باش كيتسجلوا السوايع، فهمتوا كيفاش؟ داكشي علاش البنات عندي هذا المشكل ديال السوايع. نتمنى منكم انكم تفرجوا من الاول حتى الاخر باش يدخلوني شوية ديال الساعات وهذا. المهم تعاونوا معايا وصافي. انا هاد القناة هادي الصراحة عزيزه عليا بزاف بزاف، وبزاف بزاف بزاف لواحد الدرجة اللي ما تصوروش. يعني كنلقى فيها راحتي، كنصور بكل طاقة وكل اريحيه. الصراحة ان هادشي ديال التصوير راه ماشي ماديا ولا شي حاجة، وانما معنويا قبل ماديا. يعني انا كنحماق على هذا الشيء ديال التصوير ونبدا نصور ونبدا نهضر. داكشي علاش البنات انا معاكم وغنبقى معاكم للابد. وصافي اختي، هذا ما كان. دابا غادي نبداو اختي. في الصيف اختي ضروري ضروري من قويميجات، ضروري ومؤكد شي حاجة مبرده، فهمتوا؟ شي حاجة اللي تكون مبرده وشي حاجة اللي تكون صيفية في نفس الوقت، اللي بحال القميجات اختي راه كيجيو مع الصايات، كيجيو مع سروال الجين، مع سروال ديال الثوب. يعني قميجه اختي راه كتمشي مع كلشي. داكشي علاش البنات غادي نبارطاجي معكم هاد la chemise الاولى اللي خديت. هانتوما البنات كما كتشوفوا، هانتوما فيها هاد اللعيبة هادي في القدام بحال سنيسله لاصقه فيها، وفيها هاد ال design هذا. نتوما البنات كما كتشوفوا فيها هاد البوطونات هادو. وانتم البنات قميجه هانتوما في ال marron. صراحة انا فضلت ناخذ اللون ال marron. علاش؟ حيتاش صراحة ال marron اختي كيجي مع كلشي، كيجي مع الباج، كيجي مع الليموني، مع الصفر. يعني تقدري انك تدخليها مع شي صايه باي لون كانت، ولا مع شي سروال باي لون غيكون، فهمتوا؟ ال marron اختي كيجي مع كلشي. داكشي باش انا فضلت عرفتي ال marron وال beige كيجي اختي مع كلشي. هانتوما او فيها هاد العقيدات هنايا ومجموعة من هنا. وصافي اختي، انا ضروري la taille M ولا L. وصافي اختي، هذه هي القويميجه ديالي، دي اول حاجة. وغادي ندوز لكم واحد الصايه اللي خديتها اختي مع هاد القميجه باش نلبسها زعما ensemble هكا. اختي انا اول مرة كنلبس الصايات، والله العظيم اول مرة كناخد شي صايه. ما عرفتش، ما كانش عندي فكرة نهائيا. بالنسبة اختي الصايه خديتها في الموطارد. انا راه البنات راه زعمت هاد الصيف هذا على شي الوان، اش غنقول لكم، سلاك وصافي. بالنسبة اختي الصايه هي هادي، هانتوما فيها هاد العقيدات هادو من هنايا، فيها الحزام من هنايا الا بغيتي تزيري ولا شي حاجة. شي البنات حتى هاد الصايه دي غتجي مع ال beige، moutarde، بزاف ديال الالوان، وجي البنات طويلة. دابا ان شاء الله نبارطاجيها معكم نلبسها ونوريها معكم. اختي خديت هاد الصايه حتى هي في نفس la taille M. اختي دابا بقى ليا ناخذ غير شي صبيبط في الباج وشي sac في الباج وتكمل اختي اللبسه. الصراحة جوج لبسات اللي خديت غادي يجيو مع صبيبط في ال beige و sac في ال beige وشال في الباج. صافي وصافي اختي. وموراها اختي خديت هاد السروال الجين هذا، هانتوما البنات la taille 38 وقاله ولا 40 والله ما عقلت، نشوف ما عرفتش اختي فين دايرين هادشي. المهم هانتوما البنات السروال كيجي في هاد الشكل هذا، اللون ديالو فاتح. انا الصراحة فضلت ناخذ اللون ديالو فاتح وما مشدودش من الرجلين، هانتوما ما مطلوقش بزاف وما مشدودش بزاف، يعني جاي simple السروال اختي، جاي simple. وصافي اختي هذا مكان، هذا هو السروال اللي خديت باش نلبسو اختي مع كلشي. المهم نتوما راكم عارفين. و سمحوا لي اختي على الصداع، انما هذا ما عطى الله 11 رجم باش تكون الاضاءة. و خديت اختي هاد القويميجه هذه حتى هي، هانتوما البنات في la taille L. انا البنات راه كنلبس la taille L غير مرة فاش كتعجبني شي حاجة وما كنلقاش فيها L كناخذها في ال M، يعني باقا كتجيني ال M. ال S اللي اختي ما بقاتش كتجيني. فراسكم انا شحال هادي البنات راني كنت كنلبس ال S، XS، S. شي دابا البنات راه L، شوف L هي اللي كنلبس. هانتوما البنات القويميجات تجي طويلة في الليموني في la taille L. هانتوما البنات وكتجي اختي مشدودة من اليدين، فيها هاد لاستيك هذا من اليدين، وفيها هاد الجيب هذا. وصافي اختي فيها هاد العقيدات هادو كما كتشوفوا. الصراحة هاد la couleur هادي جات معايا خطيرة، مع حيت انا بيضة. هانتوما باش نقدم معكم. الصراحة البنات انا ما كنزعمش هاد الالوان الفاقعه والالوان هذا، ولكن واحد الصديقة ديالي اللي قالت لي انت بيضة غادي يجيو معك الالوان الفاقعه والالوان المجهده، ما كيجيوش مع البنات السمرات. يعني كيجيو مع شوفوا ماشي ما كيجيوش مع البنات السمرات، البنت السمراء خاصها غير تلبس اي لون، غير لون الشال ديرو مفتوح، فهمتوا؟ ديرو مفتوح باش كيفتح لها لون البشرة، في نفس الوقت راه ضاربه اللون اللي بغات، الليموني، الخضر، الالوان كاع كاملة، الزيتي. ولكن بالنسبة للبنات البيضين كيجيو معاهم جميع الالوان من غير البيض كيسمر. وصافي اختي هذا ما كان. انا داكشي علاش اليوم اختي هاد زعمت على هاد الالوان، عندك الليموني، الموطارد. زعمت اختي على هاد الالوان. الصراحة لقيت واحد الصايه في داك الخديدر، ان شاء الله الا مشيت لهاد المحل دابا ن partager معكم ونصور لكم فيه تشوفوا الالوان اللي فيه. الصراحة هاد المحل هذا رديت له البال كيجيب الالوان الفاقعه، ما عرفتش علاش. الصراحة انا ولفت كناخذ من هذا المحل هذا، كنلقى فيه شي بياسات غابرين، فهمتوا؟ انا ما كنبغيش نلبس الحاجة اللي كتكون عند كلشي، وفي نفس الوقت ما كنبغيش الحاجة اللي يكون كلشي مطلي بها، يعني ضروري خصني ناخذ انا واحد البياسه اللي تكون نادرة، فهمتوا؟ داكشي علاش كتلقاوني الاغلبية ديال الحويجات ديالي انا كن commander هم، ولا كنمشي زعما لشي حاجة نادرة ما مطلياش. وصافي هذا ما كان البنات. كنتمنى انكم اختي ت partager و هاد la vidéo، كنتمنى انكم تدعموني فضلا وليس امرا، الله يجازيكم بالخير، باش هاد القناة هادي تحققوا فيها السعات وتطلع ان شاء الله باذن الله. وصافي اختي هذا ما كان، هادشي علاش غبرت عليكم. الصراحة انا ما كنبغيش نغبر على القناة وبزاف ديال الحاجات، ولكن اختي الظروف وصافي والله. زائد هاد السوايع هادو الصراحة اش غنقول لكم، هاد السوايع هادو مؤخرا اليوتيوب ولا مقصح فيهم، داكشي علاش كيكون صعاب باش انهم يطلعوا. وصافي اختي هذا ما كان، داكشي باش البنات فضلا وليس امرا كنترجاكم انكم تفرجوا من الاول حتى الاخر. فقط الا كان عندكم شي شغل ولا شي حاجة تخليو la vidéo ديالي دوز، وديروا واحد like واحد commentaire. وصافي اختي نتلاقاو ان شاء الله في الفيديو الجاي، وما تنساونيش ب les likes like like، وما تنساونيش بالتعاليق ديالكم. bye bye، تهلاو لي فراسكم، ان شاء الله نتلاقاو في الفيديو الجاي. بسلامه.